باش تشعل يديا E8S عندك جوج حلول: يا اما تشعلها بالمفتاح اللي كيعطيوك من خلال هذا الزر، ها هو هي شعلات. فاش تبغي تطفيها كطفيها من هنا، ولا تخدم بالطريقة العادية اللي هي الساروت. يعني انت وبنتك، يا اما تخدم المفتاح الالكتروني ولا تخدم المفتاح العادي. باش تلوكي ال guidon ديال يديا E8S غادي تدور ال guidon ديالك، دخل الساروت بلاصتها، دخلها النيشان ودور على اليسار وحيد الساروت، ها هو تلوكا. ولا بغيتي تلوكي فاش يحركو مثلا شي واحد تسمع ال sonnette، غادي تلوكي من هاد الزر. نقول له مثلا شي واحد بغا يحرك الموتور ديالك، غادي تسمع ديك ال sonnette. فاش تبغي تطفيها كطفيها من هنا.